السلام عليكم، يا اهلا وسهلا. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم ان شاء الله كاملين تكونوا مزيانين. عواشركم مبروكه ورمضان كريم على الامة الاسلامية جميعا. فيديو جديد ان شاء الله، فيديو ديال الحويجات ديال SHEIN، تتمة ديال الفيديو اللي قبل. كيف قلت لكم دائما ال sac عندي فيه بزاف د الحاجات، ما نقدرش ن partager معكم كلشي فيديو واحد. غادي نشوفوا مع بعضنا les articles اللي باقين. الا عجبكم فيديو ما تنساونيش ب like، commentaire مزيون. اللي بغات تشوف يعني الفيديو اللي قبل ترجع الفيديو اللي قبل، كاينه في صندوق الوصف وكاينه في القناة videos بزاف ديال المشتريات ديال SHEIN، غادي تستافدوا منهم بزاف. كنوريكم الحاجة على الواقع، كنقول لكم مزيانه ولا ما مزياناشي. كنتمنى يكون فيديو ديالي فيه شوية ديال الافادة لكم. غادي نبداو ان شاء الله يا ربي مع بعضنا. اول حاجة غادي نشوفوا مع بعضنا، كاين هاد اللعيبة هادي ديال الوليدات الصغار. SHEIN كتبيع حتى قشيوشات les jouets ديال الوليدات الصغار. كاين بزاف صراحة الله ديال الحويجات اللي شفتهم مزيونين غينفعوا الوليدات الصغارين. كاينه هادي البنات كيف قلت لكم. هنايا عندي واحد البيجاما غادي نفتحوها مع بعضنا. شوفوا البيجاما كيفاش كتجي، يجي السروال البنات وفوقاني. شوفوا السروال، هذه العريسات اللي كيشوروا. شوفوا البيجاما شحال مزيونه، شوفوا شحال مزيونه البنات. شوفوا البيجاما الثوب ديالها كيفاش عامل، وشوفوا من هنايا، شوفوا الرجيلات، شفتوا شو الرجيلات شحال مزيونين، فنيونه بنات، فنيونه فنيونه فنيونه. ال qualité ديال الثوب ديالها واعرة. هذه كيف قلت لكم العرايس خطيرة، هذه العرايس ديوها وانتم عندكم مغمضين. شوفوا كيجي السروال، كيجي peignoir. كيجي peignoir على هذا الشكل البنات. شوفوا peignoir شحال مزيون، اليديدات ديالو عاود بحال هريده. شفتوا هذه كيف قلت لكم العرايس فنه مزيونه بزاف هذه العرايس البنات، وعندها الحزام. بيجامه مزيونه. غنخليكم التصويره هنا تشوفوها كيفاش عامله في الموقع. هنايا عندي واحد اللبسه ديال الوليدات، كيجي سريول على هذا الشكل البنات، كيجي سريول تشاندار. في اول مرة كان كيبان في الموقع خايب، ولكن ملي شفتو صراحة في الواقع مزيون. كتجي معاه هاد الفوقانيه هادي على هذا الشكل هذا، الثوب ديالها خفيف ولكن فنيونه. هادي بنات اللبسه فنيونه للعيد مع سبادغي في ابيض. ها هي اللبسه، شفتوا ها لبسه مكموله والثمن ديالها جد مناسب. هذا الثوب ديالو خفيف، يلبس شي body من تحت وصافي. اما هو يعني كنظره كيبان انه جينز، ما كيبانش انه زعما الثوب عادي، كيبان فحال جينز. واعر بنات، تشاندر مزيون. ال taille ديالو 5 سنين، ال taille ديال هذا 5 سنين. هنا واحد الشكاره هيدا عامرة بالخليولات، بنوتات مزيونه بزاف اللي عند الوليدات، يدي عندهم الخليولات مزيونين SHEIN. كتجي paquet عامرة تبارك الله، راه ما تبدل فيهم. كاينه هاد اللبسه، شوفوا كاينه هاد اللبسه هيدا كيجي السروال ديالها واسع من تحت، كتجي على هاد الشكل، كيجي فوقاني ديالها هيدا. شوفوا فوقاني ديالها شحال مستيلي وشحال فنيونه بنات، كتجي قميجه على هيدا فنيونه يا البنات، فنيونه فنيونه فنيونه. شفتوا مزيونه بزاف هادي. عندنا هنايا واحد كتمه اخرى شاندار، الثوب ديالو بريرد، كيجي السروال على هاد الشكل. شفتوا كيجي السروال على هاد الشكل هذا، كيجي معاه كاسادوره من فوق، حتى هي مزيونه بزاف. هادو من كنت كنشوفهم في الواقع كيلبسوهم هيدا وكيصوروا، فعندهم في SHEIN كيبانوا خايبين، ولكن ملي جاو وصلوني صراحة وصلوا فنين، وصلوا مزيونين بزاف البنات. شوفوا قميجه كتجي على هاد الشكل هذا مع سريول، فنه بنات، واعرة بزاف. شفتوا شحال مزيونه، عجبتني هادي، qualité ديالها مزيونه واعرة. هنا عندي واحد كسيوه ديال الحرير كذلك العريسات، كتجي على هذا الشكل هذا، ومن الظهر كتجي هيدا بنات ديال الحرير مزيونه بزاف. نخلي لكم التصويره ديالها تشوفوها. هنايا عندي واحد الكاسادوره تجي على هذا الشكل، شفتوا اليديدات ديالها، يعني عندهم طريقات كيتشدوا مزيونه. هذه déjà السيدة خدات لبسه كاملة، خدات سبادغي، خدات سروال، خدات لبسه مكموله. شفتوا qualité فنه. كاينه هاد الكسيوه هادي، شوفوا كسيوه شحال مزيونه البنات. كاينه الكسيوه كتجي على هاد الشكل، شفتوا شحال فنونه. هادي ال taille ديالها البنات كبيرة، هادي ال taille ديال 10 سنين 12 عام، مزيونه بزاف. شفتوا حتى هي ال qualité ديال هاد الثوب ديالها فنيون ديال بانا. كاينه هنا واحد اللبيسه كتجي على هاد الشكل عاود، هادي 6 شهور 9 شهور. هاد اللبيسه ديال ولد خي، انا الصراحة اللي اخترتها له. شوفوا شحال مزيونه qualité ديال الثوب فنيونه، كيجي فوقاني هيدا كيجي سريول trousers على هاد الشكل هذا. شوفوا شحال ستيتو شحال مزيونه. شفتوا مزيونه بزاف حتى هادي. هنايا واحد كسيوه البنات، شوفوا كتجي على هاد الشكل. طلعت مزيونه في الموقع كتبان شويش، ولكن في الواقع طلعت مزيونه بزاف، لان كاين الناس ما كيعرفوش يصوروا الحاجة وينزلوها في بلاصة التعاليق، كتقول تينا الحاجة غتكون qualité ديالها خايبة، ولكن هي عكس ملي كتوصلك كتكون مزيونه بزاف. هذه حمقتني هاد الكسيوه، والثمن ديالها جد مناسب. شوفوا فنيونه. هنايا واحد اللبسه اخرى كيجي body البنات، كيجي body على هذا الشكل هذا. شوفوا شحال مزيون. هادو ديال البنوتات الصغارين ديال 3 شهور 6 شهور. شوفوا بنات 3 شهور 6 شهور، شوفوا شحال مزيونه. كيجي هيدا كيجي معاها فليضه، كتجي معاها فليضه. شوفوا شحال حلوة وشحال cute cute بزاف البنات. هذه حتى ولا جاتها فليضه كبيرة تقدر تنقص منها. شوفوا اللي عند البنوتات صغارين، ها نتوما لبسه مزيونه بزاف. كاينه هنايا هاد اللعيبة هادي كيعملوها في الكوتشي البنات، هادي كيعملوها في الكوتشي، كتلبسها في الكوتشي وكتنزل عليها ال bébé ديالك. شفتوا كيفاش كتجي. هنايا كذلك واحد اللبسه اخرى كتجي على هاد الشكل، كيجي من تحت body بالطريقات. هيدا هذا من عام ونص عامين، كيجي body بالطريقات، وكيجي salopette. هيدا كسيوه salopette. شفتوا شحال مزيونه. هيدا كسيوه salopette كيف قلت لكم، كيجي معاها الخويط كتعملوا له بهم lasso في الراس ديالو. حتى هذه فنه qualité واعرة. هنا بنات واحد salopette body ديالو ما عرفتو فين يمشى، كتجي كسيوه هيدا كيجي معاها body من تحت. الا جبرتوها نوريه لكم. كتجي كسوه سميطات من اللور هيدا. هنايا هاد جوج ديال الفويطات، شوفوا هادو ديال كوزينه، ديال les bébés، ديال اي حاجة. المهم نتوما كتستعملوهم لي مش ما بغيتو. انا déjà كنت شريتهم فنين، احتاجتهم ايضا لولدي كنمسح له بهم، مزيونين كينشفوا كلشي مزيونين. هيدا الحليب ولا لا راد ولا شي حاجة مزيونين. كاين هنا هاد الصويك البنات، شوفوا الصويك شحال مزيون. كيجي عنده هاد اليد هذا الغزيول، كيجي عنده سميطه. شوف كيجي الصويك على هاد الشكل هذا، تركبوا له هذا مزيون بزاف من البنوتات. هنايا كاين واحد كسيوه، شوفوا بنات كسيوه شحال جات مزيونه، جات وسيسعه تبارك الله. ما عرفتش من طايه هادي طلعت مزيونه. عندها الخيوط، عندها الخيوط باش كتشدها، كتربطهم قدام ولا. شوفوا بنات كسوه صراحة ما عرفتش من طايه. كيجي لي وليدات ديال هيدا عندهم الجباده من هنايا. غنخلي لكم التصويره هنايا باش تشوفوا مانكا لابساها. الثوب ديالو مزيون بزاف، التويب ديالها كيف قلت لكم مزيون واعر. هنايا كاينه هاد الكسيوه هادي ستيد، واش شحال مزيونه هادي، حتى هي 3 شهور 6 شهور بنات، فنه هادي 3 شهور 6 شهور. كاينه هنايا واحد بيكيني ديال البحر، شوفوا دابا ما جا تبارك الله الصيف ان شاء الله يا ربي. شوفوا بيكيني كيفاش عامل، كيجي هذا ال top هيدا، كيجي معاه هاد اللعيبة هذا من تحت. شوفوا كاينه هادي كتلبس من فوق، شفتوا البنوتات فنيونه مستيليه وحلوه بزاف، كتلبسوا لها هادوك عاد كتلبس هذا من فوق، مزيونه بزاف البنات، حليلوه هذا مزيون بزاف عجبني. ديك la robe اللي وريتكم قبيلاتي ديال العريسات كيجيو فيها pack، كيجي فيه جوج، كاين ديك اللون وكاين هذا اللون هذا، هذا جبرتو كيجيو جوج الالوان ديال الحرير مزيون. انا غنقل لكم التصويره ديالهم. هنايا كاين هاد السويك بنات، كاين هاد السويك هذا مزيون بزاف، ال qualité ديالو واعرة، عمر les accessoires، عمر les accessoires. شوفوا بنات ال sac، ال qualité ديال ال sac واعرة بزاف، واعرة بزاف. شوف من ديك السيكان اللي غاليين بنات، كيبان ال sac غالي ومزيون بزاف. شوف ال sac حبيته، ننصحكم انكم تديوه، مزيون بزاف، سويك مزيون. كاين واحد الكسيوه اخرى البنات، شوفوا الكسيوه شحال زويونه، شوفوا كسيوه من العيد فنه بنات، فنيونه فنيونه فنيونه، واحد ال volume فيها مزيون بزاف. كاينه هادي، كاينه هنايا les bas بنات، كاينه les bas شي عندهم les bas مزيونه، يعني مديال ديال البنيتات عندهم مزيونين بزاف. شوفوا عندهم هادو واعرين. كاين هنا هاد اللصاقات، هادو كيتلصقوا في الدوش، في التواليت، هادي كتلصق في كوزينه. هنا شاركت معكم واحد السبادغي صغيرة، شوفوا بنات شحال مزيونه هادي، حتى هي ديال ولد خي، كتجي مزيونه بزاف في اللبسه. ال taille ديالها هادي 12، يعني 12 كيكون 12 ديال السنتيم في الرجيلات. وصافي كبيدات، كنتمنى ان نال الاعجاب ديالكم هادشي اللي بارطاجيت معكم. نتلاقاو ان شاء الله يا ربي فيديو جديد. السلام عليكم.